باهي نكمل. هذا juste هكا شوية واش علينا فيه. باهي هذا ال texture نتاعي. تو واش نحب نعمل؟ نحب نعمل سكريبت كي ال personnage يمس النار هذايا يبدا دمه ينقص. باهي ال cube حطيته trigger خاطر النار كما قلت ماهيش solide، نجم نتعدى في وسطها. والسكريبت باش يكون on trigger stay، خاطر كل ما نقعد في النار كل ما تقعد تحرق فيا، مش on trigger enter، خاطر on trigger enter مرة برك باش تحرق. به نصنع fichier JavaScript نسميه health entrée. حلو كالعادة اللي ما يتحلش normalement تعمل double clic يتحل. اللي عنده مشكلة في ال PC كيفي يمشي لوين مسجل ويهز يحلو ب programme واحد اخر. هذا c'est script نتاعنا. به اول حاجة نحب نقولها السكريبت، كي نبدا لاباس عليا ال max health نتاعي قد ايه. كي نبدا لاباس عليا مثال ال health نتاعي 100 ولا حكاية. Donc var max health نحط له égal 100 باش نبدلها من بعد ما تشوفوا علاش حطيتها هكا. بهذا ال health نتاعي ال maximum نتاعي. ونحب نعرف زاده مثال كي نبدا نتعارك normalement دمي باش ينقص، donc لازمني نعرف دمي في الوقت هذاك اللي هو current health. Current health منعرفوش عليه قد ايه، لما نحط هكا deux points int. باش نحب نعرف زاده نحب نقول لل Unity خاطر في السكريبت هذايا باش نبدلها العرض نتاعها باش تبدل، لازم نقول له شكون على شكون قاعد نحكي. نحكي على ال health bar هذايا. Donc var health bar ال type نتاعها GUI texture. باه لهنا عندي fonction update ما نستحقهاش باش نخدم بال on trigger stay. On trigger stay لا on trigger stay mon objet deux points collider. باش نتستي ال tag نتاع ال objet اللي مسيتو if mon objet point game object point tag double égal fire. وانا سميت ال cube fire ال tag نتاعو. اذا كان ال tag نتاعو fire donc نحب الدم تو تو نرجع باش نبدل حكايات من بعد. الدم نتاعي تو باش نقص منه 10 مثال هاك ولا واحد. به اما لهنا لازمني نقول له ال current health دوب ما يبدا سكريبت نقول له current health قد ايه. Current health reçoit max health. به نتستي تو في ال Unity. كي نشوف لهنا ننزل على ال personnage نتاعي. تو ما حطيت script déjà. به نهز سكريبت نحط. كي ننزل على ال personnage نتاعي نشوف ال max health نتاعي 100 وال current health 0 bien sûr خاطر تو ما حليت ال jeu. كي نحل ال jeu ال current health نتاعي 100. كي نمشي نمس ال cube normalement تبدا تنقص، راك ماشي ينقص الدم. Alors que نجم معناتها يولي دمي négatif اللي هي حاجة مش معقولة. تو نرجعو نصلحوها و bon نكمل تو. Bon نكمل في الفيديو الجاي.